Le thème, être stylé avec trois couleurs. ياسمين عندها زوج سوايع في يدها و20,000 دينار، وكي تلحق ال cabine d'essayage ال piston ما كاش. حظ سعيد. وايمان، impossible اليوم تربحوني، لازم نلقى la tenue parce que اليوم عندي le thème stylé à trois couleurs. يلا يلا. ياسمين le thème تاع اليوم خرج عليها وراهي بزاف sûre من روحها. يا درا واش من les tenues راح تخير؟ شوف، عندي ساعتين في يدي، اني مزروبه، لازم تلقى لي une tenue، لازم نربح، عندي trois concurrentes. ما pas de souci madame، مرحبا بك عندنا كلش. أسلمك. façon دوزي خيري ديري. Bon، راني نشوف les couleurs كاين et tout، mais لازم نضرب دوره parce que ال magasin ما كبير. كاينش مشكل، on est là. يلا. يلا، merci، c'est gentil. على خير. ال jean، je crois pas. على بالي بلي les filles كامل يخمموا في الجين، ندير حاجه واحده اخرى. ماشي style ديالي. Être stylé avec un pyjama. حط يرحم بابك. Ça j'aime bien, c'est trop beau. جاب لي ربي كيف كيف. Non. Sport عيينا منه، c'est bon. Ah ouais, ça j'aime bien. ياسمين غير خيري مليح، البنات كاع راهم يستناو في les tenues تاعك، surtout البنات تاع اليوتيوب، القصف direct. با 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 با. يلا يلا. الوقت راهو يجوز ياسمين. ياسمين ما تنسايش بقات لك la cabine d'essayage وال maquillage، غير activez ياسو. ايه ياك تقور ياسو ياه normal، كيما انا دحمانو ياسو دحمان. سخانه مليحه مع le واه، j'adore la couleur. واش من couleur هذا؟ Marron قشابيه، j'adore. هادو c'est pratique. Ça c'est pratique. Ah, ça c'est beau. Ah, ça c'est beau. تلفت لي، ما عرفتش، تلفت لي. التيشيرت هذا نديه. يخ، نسيت روحي انا، لازم يبقى لي tenue. ياسمين القانون يطبق على الجميع، قالت لك même pas ساعه. يا ربي نلقى les pointures، les pointures، les pointures. Non non، هادي c'est beau. Ah oui, c'est ma pointure. عييت، ايمان، هاجر ومريم، هذا كاع باش ما تربحونيش. الحمد لله فهمتي روحك. Direction cabine d'essayage باش نشوفوا la première tenue تاع ياسو. هاي ليك la première tenue تاع ياسمين. J'adore. Et un haut. 100%. Je préfère ندير معاها un collier. ما نحبش بزاف انا les accessoires, les sacs et tout ça. Je préférais de mettre un collier avec des couleurs كيما le pantalon et كيما le haut rose. Première tenue pour ياسمين، واش رايكم البنات؟